المهم الجماعة قراب عشان في الطريق، فصاروا طالعين كاينين رنوا علي، ما كنتش منتبه، فجايبين الحية اشوفها. المهم سامة او لا، ان شاء الله تطلع غير سامة. خلاص تعال تعال. وين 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 الولد؟ الولد في المستشفى. في المستشفى؟ خلص بلزمش، روح روحه. روح روحه؟ روح روحه على مسؤوليتي. على مسؤوليتك. توكل على الله. هذا الحي مش سامة. يخلف عليك برضه. انا عشان الشباب اخذوا سيارتي طلعوا فيها. مش مشكلة يا زلمة، ومش قادر اطلع انا. حياك الله. عرفت؟ روح روح الولد، توكل على الله، ويعطوه شيء. لا حطوا يمكن ابرة كيلو انا ولا شيء، روح روحه وتوكل على الله. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. هذه لعبة مش حية. مع السلامة يا عمي. سلامات. شاهد طلعت.